هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، هوريكم ازاي دلوقتي انا حليت مشكله المصحف. دايما معظم لما بنشتري حامل مصحف غالبا بيبقى في رمضان او الكلام ده كله، بيبقى المصحف قصير بالنسبه للي بيصلي واقف. يعني مثلا دلوقتي لما اجي اصلي كده بضطر ان انا عينيا جايه كده، تمام. انا لما اجي ابص الجزء اللي تحت بضطر ان انا اوطي كده عشان اشوف الجزء ده. المشكله ان ده اعلى حاجه للمصحف، وانا قابلت شفت ناس كتير جايبين المصحف ده ونفس المشكله زي عندي، تمام. طب الحل ايه؟ هوريكم معايا ازاي نقدر نحل المشكله دي بكل سهوله ان شاء الله. اول حاجه هشيل الحديده اللي هي هتبقى ماسكه زي الصاموله كده، اللي هي اللي بتشيل المصحف. هفكها واشوف القطر بتاع الحديده دي، وهنزل عند اي مواني اللي هو بيبيع الحدايد والبويات. طب ايوه، هاخد بقى الحديده دي القصيره خالص دي، تمام. هشيلها خالص وهروح عند اي موان اجيب نفس القطر بتاعها اللي هو بتوع الستاير والبويات والحديد والكلام ده كله. هجيب حديده طويله هحطها بقى مكانها بكل سهوله خالص. طبعا تكلفتها ملاليم، يعني مش بفلوس خالص. وهبدا اثبتها بنفس طريقتها من تحت، بس دي طبعا بقت حديده اطول. هربطها هنا بالصاموله بتاعتها بالظبط كده. وبعد كده اخد بقى الجزء اللي انا فكيته من فوق، تمام، واركبه فيها وانزلها كده عادي جدا. واجيب بعد كده المصحف بتاعي واقوم فاتحه وحطه، وبكده هكون ان انا وصلت للارتفاع اللي يريحني وانا بصلي وانا واقف من غير ما ظهري يتنى. وبكده قدرت احل مشكله ان المصحف كان وانا بصلي في التراويح مثلا في رمضان كان ارتفاعه قصير. دلوقتي اقدر اشوف اللي هنا، ما اضطرش ان انا اوطي. دلوقتي انا في ارتفاع عينيا المستوى اللي انا عايزه وبكل سهوله، ومن تقريبا بتكاليف بسيطه جدا، وحليت المشكله دي. وكل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله ربنا يعود عليكم كل الايام بخير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم محمد مصطفى من قناه يوميات محمد وآلاء. اتمنى تدعموني بلايك وسبسكرايب والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك الغير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك.